فاش كتكوني عيانه او مشغولة وما فيك اللي يوقف في الكوزينة، هذه هي اسهل اكله غادي توجدي، صحية ولذيذه في نفس الوقت. خدي اي خضر عندك في الثلاجة. انا استعملت البطاطا، خيزو، courgette، فلفله الوان والبصله. قطعي كلشي وزيدي عليهم طريفات ديال صدر الدجاج اولا ديك الرومي. بالنسبة للتوابل غادي نحتاجو الملح، البزار، كمون، بهارات الدجاج، ثوم، اعشاب منسمه، معلقه صغيرة صلصه الصوجه، زيت الزيتون، وفي الاخير فلفل احمر. خلطي كلشي مزيان حتى يتلبس الدجاج والخضار بهاد العطريه، وها هي واجدة. كنغطيوها بورق المطبخ اللي déjà مفزق بالماء، وكنسدو مزيان هكا على الجوانب، وكنوضعوها في الفرن اللي مسخن مسبقا على 180 درجه. من بعد ما طابت الخضرة ديالنا كنحيدو ورق المطبخ، كنرجعوها كتحمر من الفوق واحد شوية. وها هو الطبق ديالنا واجد، ما كانش مسهل منه. كنزيدو واحد الرشيشه ديال الجبن من الفوق، ويمكن لكم تقدموها كيف ما بغيتو مع الارز ولا بوحدو. بهاد الطريقة غتهني راسك من الوقفة ديال المطبخ، وكتقدمي لوليداتك وجبة اللي صحية ولذيذه في نفس الوقت.